مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. كنتمنى ربي تكونوا بخير وعلى خير وان شاء الله بصحة جيدة. سمحوا لي كيف ما شفتوا بنات راه تعطلت عليكم بزاف ديال بصح، عيقت عليكم. المهم هنايا البنات غير فطرنا الفطور ديال الصباح، خرجنا هنا كنا حنا في هولندا بالنسبة للناس اللي ما يلا عاد التحقوا بينا. فهنايا البنات مشينا لل market كبير في هولندا اللي فيه الجميع، تلقاو فيهم المغاربة تواركه. بصراحة البنات واو شنو نقول لكم، حاجة اللي زوينة بزاف واثمنه عندهم رخيصة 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 بصراحة. شوفوا البنات الشيلان على حسب كل واحد علاش سميتو، ولكن عندهم الشيلان رخاص، عندهم الشيلان اللي دايرين 3 اورو 2 اورو. المهم راه كاينين البنات الاثمنه اللي زوينة وصافي. هنا كما كتشوفوا المنتجات ديال المغرب ما شاء الله كلشي موجود. شوفوا هاد السجادات هادو الصغاورين كيوتين بزاف. فحاولت البنات هنايا نصور لكم، هنايا راه حتى كتسقسيهم على الثمن عاد كيقولوا لك الثمن. هنايا كما كتشوفوا هاد الزرابي هادو كاينين ديال ما عرفتش قلنا وقيلا شي 100 اورو، المهم على حساب كل واحد. شوفوا هاد المضويات هادو شوفوا فنين بزاف بزاف، عرفتوا راه كان الشارع عامر البنات عامر بزاف. وهنايا كما شفتوا هنايا عندي هنايا الفساتين ديال البنيتات الصغار، الحوايج ديال البنات الصغار بصراحة راه موجودين موجودين موجودين. كاين بزاف د الحويجات اللي اش نقول لكم بنات واعرة هولندا بالنسبة للتسويق. وحتى صراحة حتى المدينة ديال هولندا زوينة بزاف وفيها بزاف ما يتشاف. كاين الحويجات، شوفوا البنات هاد الطويجنات هادو ما نقولش لكم عليهم. شوفوا البنات راني انا من بعد ان شاء الله غادي نحط لكم المشتريات ديالي في هنايا في سميتو في هولندا ان شاء الله، وتشوفوا الطويجنات اللي خديت. عرفتوا خديتهم بواحد الاثمنه ما نقولش لكم. هنا هاد الحانوت هذه كنت غير داخله وما لقيتش اللي كيجلس تماك باش يقول لي اثمن وكلشي، وخرجت بسرعة حيت كان مزروبين شوية. المهم هنايا كما كتشوفوا بصراحة اش غادي نقول لكم، عرفتوا راه انا يا البنات ما كناش عارفين واش غادي نرجعوا حنا بالطوموبيله ولا غادي نرجعوا في الطيارة، داكشي علاش ما خديتش بزاف د الحويجات. وهنايا شوفوا عاوتاني السوق والله الا حتى تهبلوا غيتهبلوا. شوفوا هاد الشيء ديال الاتواركه فيهم الكيسان ديال المغرب واعرين واعرين. اش نقول لكم، هذاك الشيء ديال الديكور اختي غير دي الفلوس وهبطي لك لهولندا تبرعي ليا مع راسك، ولكن اختي دي الطوموبيل معاك حيت هادشي ما غاديش تهزو لك الطيارة. المهم صراحة عندهم هاد les plateaux هادو زوينين les qualités واعرة. كاينين البنات عندهم هاد ال conjuntos هادو بصراحة عرفتوا البنات والله عجبوني، قلت لها غادي ناخذهم حتى فاش غادي نرجع. وفاش رجعنا يا اختي تنساو ليا حتى وصلنا للضاعه قلت لي داك conjunto بقيت كنشوف هكا في الفيديو عاد دابا تفكرتها. وشوف شنو جبت لكم اختي، الشطابه تقليدية باش كانوا كيضربونا مواتنا بها. المهم بصراحة هادشي زوين بزاف. عندهم البلاطويه ديال الحلوة شتو ديال 4 اورو، كاينين هادو ب 10 اورو. هادو البلاطويات ديال هكا الكيك ولا تحطي فيهم هكا الحليوه صراحة زوينين. عندهم حتى هاد الشي ديال السباديلات. عرفتوا البنات حتى دابا عاد شفت، عرفتوا راه كاين شي حويجات والله الا كنت غير كندوز عليهم الفيديو ما شفتهمش كاع. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا الطبيلات واعرين. عرفتوا الطبيلات هادو ما عرفتش قالنا شي 200 الاورو ولا 300 اورو، دايرين جوج صراحة زوينين بزاف كيعطيو واحد الشكل اللي زوين. وهنايا كاين الحويجات البنات ديال الهند هنديين. شوفوا بصراحة واعرة، عرفتوا تلقاو فيها جميع الدول غادي تلقاوهم تماك في داك السوق مجموعين. المهم هنايا كما كتشوفوا هذاك الشيء ديال اختي ديال التاويل، داك الشيء ديال تحطيوها فوق الطبلة. شوفوا البنات راه خديت هذيك الصينية خديتها هكا في الكري. وكاين هنايا شينا لقينا الناس ديال الحلقوم، الناس اللي كتعجبهم داكشي ديال التواركه بصراحة راه كاين بزاف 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 ديال الحليوات. ايوا اختي هادشي اللي كاين. المهم هنايا دزنا لهذا المطعم، عرفتو واو عرفتو واحد الشكل البنات زوين بزاف هذا المطعم. وجينا نيت البنات باش نشوفو هنايا هكا شي صالونات، عرفتو راه دزنا عليهم وقلت له ضروري هادو نصورهم، عرفتو واعرين بزاف. شوفوا الطبيله، شوفوا البنات، شوفوا على les fauteuils يا اختي طوري لي مع راسك. والله اختي ما بقيتش عاقلة على الثمن، عرفتش 1300 ولا ما عقلتش على شحال قال لي بالطبيلات وبكل شيء. بصراحة اثمنه اللي زوينة بزاف بصراحه، اللي ما غاديش تلقاوها في شي بلاصة اخرى. بصراحة حنا اسبانيا راه ما تلقايش شي حاجة اللي رخيصة وزوينه في الثمن، وهادشي اللي كاين. لا لقيتيها رخيصة ما صالحه لوالو. المهم هنايا جينا البنات لهاد centro comercial اللي فيه الماركات، كيجيبوا داك الشيء اللي كيبقاو ليهم وكيعاودوا ليه عاوتاني، كيكون رخيص شوية على كيديروا فيه داك الشيء ديال التنزيلات. هادو شوفوا جينا الماركة ديال هولندا، نشوفوا الاثمنه ديالتهم. بصراحة الاثمنه عندهم هنايا واو البنات، شي حاجة اللي رخيصة على اسبانيا. شوفوا 165 اورو، وكاينين شي سبرديلات عرفتو بوما رخيصة رخيصة لواحد الدرجة ما تصوروهاش. سبرديله هاكا المهم كبير، وهذا تخيلوا ليا شحال ب 16 اورو 50. والله لا ما تلقاو حتى في هذوك اللي ماشي ماركة اصلا، ما دايرينش داك الثمن. وصافي هنايا جينا تغدينا الحمد لله. صراحة كان غدا زوين بزاف. هنايا صافي العشية حطينا هادشي اختي، درنا شوية الشهيوات. المهم هنايا دزنا البنات عند pâtisserie ديال المغاربة، عرفتي زوينة بزاف واعرة. وهنايا كنت كنوري لكم البنات شي حويجات اللي خديتهم لبنتي. كنت خديتهم مع البارحة فاش كنت خديتهم. عرفتي خديت لي هاد les bodies هادو، دار ليا جوج ب4 اورو. صحتين زوينين بزاف، les qualité زوينة من كيكو. وكاينه هادوك السريولات عاوتاني حتى هما ما عرفتش واش 3 اورو قليل الواحد، والله ما عقلت عليهم شحال، وقيلا 6 اورو بجوج. ولكن داك اللي سخانين ديال هاد الوقت فهمتوني، حيت لقيتهم بالاثمنه جد مناسبة. البنات خديتهم بهذا ب 6 اورو، المهم نقولوا 3 اورو اش كيديروا الواحد، فزوينين بزاف صراحة. وكنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في رعاية الله في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.